ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء
ورحمة للمؤمنين. قل للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين. قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. قل للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين. قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. قل للذين آمنوا هدى وشفاء